السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بألف ألف خير. اذا اول مرة تشوفوا الفيديو تاعي ما تنسوش الاشتراك في القناة والضغط على الجرس، هكا دائما يلحقكم كل الجديد. يعني لحقنا لنهاية القاطوات تاع العيد، وجدت لكم وصفتين تاع البنيون اللي هو اخر حلوة نديروها في العيد. كي يبقاو لنا الحوايج تاع القاطو كلش نديروهم على شكل بنيون. القاطو ما يطيبش بدون فرن وبمكونات بسيطة بزاف بزاف وساهل، وثاني البنة تاعو تجي هايلة بزاف. وجدت لكم زوج وصفات، هذه لا فيديو الاولى اللي راح نحطها، وان شاء الله ان شاء الله اذا كملت المونتاج نزيد نحط لكم لا فيديو اللي بعدها، الوصفة اللي بعد هذه نحطها لكم اليوم هكا باه تشوفوا لي غوسات وقادر ديروهم اليوم ولا غدوة. ودرك نفوتوا مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. هنا عندي كأس تاع بسكوي يكون مرحي مليح، تقدروا ديروا اي نوع من البسكوي ولا قاطو فزد لكم ولا تفتت لكم، تجملوا لي قاطو اللي بقاو لكم كامل وترحيوهم. عندي نص كاس تاع القفريت يكون مرحي ثاني اي ذوق، وعندي كأس تاع الكاوكاو محمص ومرحي متوسط، وعندي ملعقتين كبيرتين تاع حلوة الترك. هنا اذا ما تحبوش حلوة الترك تقدروا تستغناو عليها. هنا نخلط كل المكونات مع بعضاها ونفتت مليح حلوة الترك. هنا راح نخلط بيدي، اذا كنتوا مزروبين تقدروا تحطوه في الميكسر وتخلطوا كلش مع بعض. وهنا نزيد ملعقة كبيرة تاع الكاكاو، اذا ما تحبوش ما تقدروا ثاني ما ديروش. هنايا لازم نغرب الكاكاو خاطر فيه حبيبات، وهذا الكاكاو هو اللي راح يعدل لنا الحلاوة تاع القاطو تاعنا باه ما يجيناش حلو بزاف ويجي يقهم. نكمل نخلط كامل المكونات مع بعضها. وعندي هنا ملعقة كبيرة تاع الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة، تكون طارية بزاف، واذا نسيتو ما خرجتوهاش حطوها في الميكرو اوند في الديكونجيلاسيون مدة 30 ثانية ولا دقيقة. ثاني نخلط كلش مع بعضه. بعد ما نخلطو كامل المكونات درك راح نلمهم بحليب المركز المحلى. هنا ما طيبتوش، هذا النسلي ماهوش كراميل ماهوش طايب، درتو هكاك. تقدروا ثاني تطيبوه تخليوه حتى يولي كراميل وتلوحوه، وثاني تقدروا تلموا سوا بالعسل ولا المعجون ولا الطوفيا كراميل ولا لا باتا تختيني. انا درت هنايا بالنسلي وانتم لكم الاختيار. شوفوا هنايا نخلطوا مليح حتى نتحصلوا على عجينة تتلم في اليد، ما تكونش طرية بزاف وما تكونش ثاني يابسة. أنا هنا شكلت كوريات يكون الوزن تاعهم 25 غرام. من الأحسن توزنوا الحبات تاعكم هكا باه يجيو كامل كيف كيف ويجيو بنفس الحجم، خاطر راح نخدموه بدون طابع، نخدموه باليد فقط. وهنا راح نشكله على شكل سيجار، وتقدروا ثاني تشكلوهم في المول تاع سيليكون ولا بالطابع، تطبعوهم بأي طابع عندكم في الدار. شكل ثاني لكم الاختيار. ديما نقولكم الحلويات هزوا الوصفة وديروا الشكل اللي تحبوه نتوما والتزيين اللي تحبوه نتوما. انا يا كومونديت دي مول تاع سيليكون، كومونديت بزاف اشكال جديدة، بصح للاسف للدرك ما لحقتنيش لا كوموند. حبيت ندير لكم انواع واحده اخرى تاع الكاطو، الله غالب ما على باليش وعلاه صرا الروطار هذا. ان شاء الله يا ربي اذا لحقوني لي مول هذو ندير لكم الوصفات مرات اخرى ان شاء الله. نكمل كامل الحبات تاعي ونحطهم يبردوا في الفريجيدير، هكا باه كي نديروا لهم شوكولا يجيو ساهلين ويعاونونا في الخدمه. اي بني ونديروه نصيحه مني حطوه يبرد شويه هكا باش يساعدكم في الخدمه. شوفوا الحبات تاعي بعد ما بردوا، انا عندي هنايا شوكولا نوار. تقدروا ديروا اي شوكولا تحبوها، شوكولا بالحليب ولا شوكولا البيضاء. انا نحب شوكولا نوار، هذه استعملت تاع ليدل قداه المره تسقسيوني واش من شوكولا درتي. درت تاع ليدل اللي مكتوبه فيها باتيسري، مليحه لاباس بها وتحافظ شويه على الماء نتاعها، يعني خير من لي شوكولا اللي جربتهم من قبل.
بصح كيما الشوكولا تاع الجزائر ما كانش، درك هنايا أنا ندير فوق كامل الحبات نغطيهم بالشوكولا، ونحي الزايد تاع الشوكولا ونخليهم حتى يشيحوا. بعد ما نكمل كامل الحبات تاعي نخليهم ينشفوا شوية برك ونزيد نزينهم بخطوط من نفس الشوكولا. كيما نقول لكم ديما التزيين يقعد اختياري، تقدروا تزينوهم بالطريقة اللي تحبوها، تقدروا تزيدوا لهم كاوكاو محمص ومرحي، تقدروا ديروا لهم نوات كوكو كيما تحبوا. وهنا نزين لهم بهذا الخطوط، نكمل كامل الحبات تاعي ومن بعد نرجع لكم باه نشوفوهم في صحن التقديم. وهذا المقادير خرجوا لي 19 حبة، والكأس فيه 300 مليلتر. إذا تحبوا ديروا كمية كبيرة ضاعفوا فقط المقادير. الجاتو تاعي راه واجد، شوفوا كيفاه يجي الشكل تاعو رائع بزاف وساهل، ما يديش خلاص الوقت يعني في دقائق وانتوما توجدوه البنين معروف، ما يطيبش وما يديش خلاص الوقت، وثاني يجي بنين بزاف. نقسم قدامكم حبة باه تشوفوه كيفاه يجي الداخل وتشوفوا كيفاه يقعد هكا طري وماهوش يابس ويجي هايل. وهنايا الكاوكاو تقدروا تبدلوه بأي نوع تاع المكسرات عندكم، إذا بقاو لكم تشكيلة من مكسرات ارحيوهم وديروهم في البنيون هذا، شوفوا كيفاه يجي خفيف ويجي طري بزاف. نتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفة، وإذا عجبتكم ما تنسوش تشجعوني باللايكات وبلي كومنتار، وما تنسوش تبارطاجيو لا فيديو تاعي هكا باه يشوفوها أكبر عدد من الناس. وثاني زيدوا شوفوا الوصفات تاع لي غاتو اللي حطيتهم من قبل، اللي ما شافوهمش يروحوا يشوفوا، راني حطيت لكم بزاف وصفات أنواع وأشكال، اللي بالشوكولا اللي بدون شوكولا، اللي اقتصادي، كل الأشكال تلقاوها هنا في القناة، ولا تلقاو الوصفات تاع العام اللي فات، ممكن تديو فكرة. وكما قلت لكم ما زالت لي الوصفة الأخيرة، وصفة واحدة أخرى تاع البنيون راح نحطها لكم بإذن الله اليوم، ممكن نحطها العشية خلاص ولا في الليل كي نكمل ندير المونتاج تاع لا فيديو هكا تديو يعني فكرة ممكن تديروا الوصفة. لحقنا للنهاية تاع لا فيديو، نقولكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، ونتلاقاو في فيديو قادمة إن شاء الله.